السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. في هذا الفيديو غادي نشوفوا quelques informations sur les résistances. نبداو على بركة الله. شنو هي لا ريزيستانس؟ نديرو التعريف ديالها، راه سبق لينا درناه ولكن غادي نحاولوا نعاودوه باش بنادم يفهم اكثر ويتذكر داك التعريف. شنو هي ان ريزيستانس؟ سي dipôle. C'est un dipôle passif. dipôle passif هو انه كيستقبل الطاقة الكهربائية. شنو الفرق؟ كاينين دو ديبول، كاين ديبول اكتيف و ديبول باسيف. ديبول اكتيف كيفورني انرجي الكتريك، كيعطي الطاقة، و ديبول باسيف كيستقبل الطاقة. اللي غايقول لي شنو هو، يعطيني اكزومبل ديال ديبول اكتيف. ديبول اكتيف هو لو جينيراتور. يقدر يكون لو جينيراتور و بيان لو كوندنساتور. حتى هو لو كوندنساتور عندو يقدر يكون ديبول باسيف، يقدر يكون ديبول اكتيف. هو كيقدر يعطي الطاقه ويقدر يشد. ملي غنوصلوا ليه غادي نشرحوه اكثر. لا ريزيستانس يتان ديبول باسيف لينيير. علاش قلنا لينيير؟ لحق كيمر كيباس بار لوريجين دي طومب. كيمر من اصل المعلم. الا لاحظتوا la tension R تساوي la résistance fois le courant. هذا سي la loi d'Ohm، قانون أوم. هنايا la tension en volts, la résistance en ohm et le courant en ampères. إلا بغينا la résistance راه هي la tension sur le courant. La résistance راه هي la tension sur le courant. هاد la tension sur le courant إلا لاحظتوا هذا كيبقى لينيير. هذا الا جينا نرسموه غادي نرسموه على هذا الشكل. لينيير. الا عطينا لا طونسيون 20 فولت، لو كورون باغ اكزومبل الا كانت المقاومه غتساوي واحد 2 اوم، الا عطينا الريزيستانس 20 اوتوماتيكمون لو كورون غيكون 10. لو كورون غيكون 10. linéaire ça veut dire est un droit qui passe par l'origine de temps. Alors, nous la définition. Il tient des pôles passifs linéaires qui permet de transformer l'énergie. On l'expression. Qui permet de transformer l'énergie électrique en chaleur perdue par effet Joule. La résistance est un dipôle passif. La résistance est un dipôle passif linéaire qui permet de transformer l'énergie électrique en chaleur perdue par effet Joule. est un dipôle passif شرحناها. qui permet de transformer، كيحول الطاقة الكهربائية إلى حرارة. la résistance ديك المقاومة كتحول الطاقة الكهربائية إلى حرارة. شي مرات كتلقى باغ اكزومبل دي ريسيبتور كيسخنوا. هذاك ما يكون ما هو إلا دي ريزيستانس كيعطيو ديك الحرارة. وكتخرج داك الكاج. هنايا perdue par effet Joule، مبددة بمفعول جول. voilà، من بعد ما درنا لا ديفينيسيون غادي نشوفوا لي تيب دي ريزيستانس. هاد الفقرة راه مهمة. لي ريزيستانس خاصكم تعرفوا كاينين لي ريزيستانس دو تيب. كاينين دي ريزيستانس فيكس، دي ريزيستانس فاريابل ولكن كنسموهم بوتونسيومتر. كنسموهم لي بوتونسيومتر. هنايا ان ريزيستانس فيكس. كاينين دو سيمبول. الرمز ديال كاينين دو سيمبول، يا اما نرمزوا ليه على هذا الشكل. هذه ان ريزيستانس فيكس، رمزوا ليه على هذا الشكل. هذا لو كورون، هذه لا طونسيون. هذا لو سيمبول ديال ان ريزيستانس. يا اما تقدر تكون
كتسمى ان ريزيستانس او كربون، ولا تقدر تكون بوبيني. دونك كتكون على هاد الشكل الرسمه ديالها. دونك هادي بوبيني. دونك ان ريزيستانس كاينين دو تيب، دو سيمبول نقدروا نرمزوا ليه على هاد الشكل كيكونوا في التمارين هاد لي دو تيب. دونك تقدر تشوفها على هاد الشكل، تقدر تشوفها على هاد الشكل. دونك هادي ان ريزيستانس او كربون، وهادي ان ريزيستانس بوبيني. دونك هاد لي ريزيستانس بوبيني تقدر تصيبها ريكتيلين على هاد الشكل، تقدر تصيبها على هاد الشكل هذا. دونك هاد الشكل بلا ما تصدعوا به راسكم ما كيكونش بزاف، تيكون نادر اذا ما تيستعملوش، كيستعملوا غير ريكتيلين. دونك سيركيلير ما تيكونش، تيكون ريكتيلين. دونك هادو هما لي دو سيمبول ديال ريزيستانس. دونك فوالا اون باس فير لي بوتونسيومتر. دونك البوتونسيومتر يقدر يكون دي ريزيستانس فاريابل، يقدر يكون غيوستا. دونك غيوستا. دونك لي ريزيستانس فاريابل نقدروا نرمزوا لهم على هذا الشكل هذا، ولا على هذا الشكل هذا. دونك كما قلنا كاينين دو سيمبول لي بوسيبل، سوا فيكس سوا لي بوتونسيومتر او بيان فاريابل كيكونوا. دونك شنو كتلاحظوا ما بين اختلاف ما بين ان ريزيستانس فيكس و فاريابل؟ كنزيدوا له هاد الفلاش انكليني. دونك كنتمنى تكون واضحه ان ريزيستانس. دونك شنو الفرق ما بين ريزيستانس فاريابل و فيكس؟ هاد الريزيستانس فيكس كتاخذ ان فالور فيكس. دونك هي هادي كتاخذ ان فالور فيكس. باغ اكزومبل نعطوها 2 اوم، 4 اوم، 100 اوم، 10 كيلو اوم، كتاخذ ان فالور كتبقى فيكس. دونك هنايا هاد دي ريزيستانس ممكن تاخذ دو فالور او بيان بليزيور فالور. نقدروا نريغلوها على 5 امبير، ريغلوها على 6 امبير، 10 امبير، حنا اللي تنتحكموا فيها. دونك الريوستا هي تقريبا راه بحال لا ريزيستانس فاريابل. دونك الريوستا كنرمزوا ليه على هذا الشكل. دونك الريوستا غادي نحاولوا نديطايو فيها مزيان. الوغ وصلنا للريوستا. دونك الريوستا لو برينسيپ دو فونكسيونمون ديالها غادي نشوفوه ان شاء الله دابا. كيف ما كتلاحظوا هنايا في هاد الريوستا كاين هاد كنسميوه كيرسور. دونك هذا كيتسمى ان كيرسور. دونك هاد لو كيرسور يمكن ليه يديبلاصا فيغ لا غوش ou bien vers la droite. Donc تيتسموا دي ريزيستانس اجيستابل. دونك الريوستا راهي une résistance ajustable. ça veut dire que ريوستا يمكن لينا نتحكموا فيها مانيالمون باليدينا. دونك هاد الكيرسور نقدروا نحولوه لهنا، نقدروا نحولوه لهنا. دونك هنايا كيكونوا دايرين واحد، هنايا بار اكزومبل هنا 0 هنا 1. دونك هاد الالفا تنسموه الفا. دونك الفا كديبلاصا من 0 حتى ل 1. دونك يمكن لينا هاد الكيرسور نحولوه للزيرو ونحولوه لواحد. هو راه ما كي في غيالمون راه ما كيوصلش للزيرو، ولكن غير بحال كيتسمى طوند فيغ زيرو ولا بيان طوند فيغ ان. دونك غنعطيكم واحد ليكزامبل باش تفهموا به اكثر. دونك الا بغيناها بار اكزومبل نحبسو ار. دونك الا بغينا نحبسوها بار اكزومبل حبسناها في 0.4. دونك الفا هنا في هذه الحاله غتساوي 0.4. دونك حبسنا الكيرسور مانيالمون في 0.4، عطينا الالفا 0.4. دونك هاد لا ريزيستونس راه كتكون فيكس. هاد لا ريزيستونس اللي كاين هنا راه فيكس. دونك هاد لا لين غادي يدوز من هنا، غادي يدوز من هنا، غادي يمشي من هنا. دونك راه الريزيستونس اللي غتبقى هي هادي. دونك شنو كيوقع في الواقع؟ دونك هنا كنشوفوا غير تيوريكمون. في الواقع راه هاد الريزيستونس ملي كيوصل الكيرسور باغ اكزومبل هنا 0.4 راه كيقسم على جوج هذيك الريزيستونس. دونك كيقسم على جوج. دونك هنايا ملي كيقسم على جوج راه هاد النص اللي تيكون هنا دونك كنحيدوه. دونك هنايا راه هذه هي لا ريزيستونس ار، هذه كتبقى فيكس. هاد لا ريزيستونس راه فيكس، ولكن هاد الفا هي اللي كتغير. دونك الا تغيرت الفا راه غتغير الريوستا. دونك الا بغينا لا ريزيستونس في هاد الحاله
راه هي هادي. دونك لا ريزيستونس راه هي هادي. دونك كنعرفوا حنا واحد العلاقه مهمه خاصكم تشدوها ديال الريوستا، هي واحد ناقص الفا في ار. دونك ار كتبقى فيكس، شنو اللي كيتغير هو الفا. دونك بغينا ان ريزيستونس تكبر، بغينا نكبروا لا ريزيستونس، شنو خصنا نديرو؟ خصنا نصغروا الفا. دونك هنايا الا صغرنا الفا دونك لا فالور دو لا ريزيستونس كتكبر، كبرنا الفا لا فالور دو لا ريزيستونس كتصغر. باغ اكزومبل في هذا المثال دونك ار نعطوها 100 اوم، في هذا المثال شحال غتساوي الفا؟ دونك حنايا اش درنا؟ هذا الكيرسور وصلناه ل 0.4. دونك راه نقصنا من هنايا دزنا تنكبروا في هاد الفا. دونك من 0 حتى 0.4 كبرت الفا. دونك هي واحد ناقص 0.4 في 100. دونك شحال غتخرج هاد لا فالور؟ غادي تخرج هي 60. دونك 60 اوم. شنو لاحظتوا هنايا؟ دونك لا فالور دو لا ريوستا صغارت. دونك هي في الواقع ملي كنركبوا ديك الريوستا راه كتكون فيها باغ اكزومبل الا كانت هنا ديبوند لزيرو راه غتكون لا فالور باغ اكزومبل 99 غتكون كبيره. دونك قد ما كبرنا الفا قد ما كتصغر لا فالور دو لا ريوستا. دونك الا صغرنا لا ريزيستونس دونك هنايا في قانون اوم كتساوي ار فو اي. دونك لا طونسيون عطيناها ان طونسيون فيكس، دونك واحد طونسيون عطيناها فيكس وبغينا ان كورون يكون يدخل كبير. دونك بغينا واحد الكورون يكون يدخل كبير، بغينا نكبروا الكورون. دونك شنو خاصنا نديرو؟ خاصنا في هاد لا ريزيستونس نحطو ان غيوستا. دونك الا صغارت الغيوستا غيكبر لو كورون. دونك بغينا ندخلو واحد الكورون كبير و بميم طونسيون، بغينا واحد الطونسيون نعطوها فيكس ولكن او ميم طون ندخلو واحد الكورون يكون كبير. دونك شنو خاصنا نديرو؟ خاصنا اجوتي واحد الريوستا باش اننا يمكن لينا اجيستيوها. دونك يمكن لينا نهبطوها باش نطلعوا الكورون ولا العكس. دونك الا بغينا ان كورون صغير وواحد لا طونسيون باغ اكزومبل في الديماراج ديال لي ماشينا كورون كونتيني كنستعملوا هاد الغيوستا. دونك هاد الغيوستا راه مهمه في دوزيام اني، داكشي غنشرح علاش غنشرح لكم في هاد لا فيديو. باغ اكزومبل في لي ماشينا كورون كونتيني دونك بغينا ان كورون ديكسيتاسيون او بيان ان كورون دندوي اللي يدخل صغير. دونك باش ما يتحركش لينا داك الاندوي دونك كنديروا واحد الكورون كبير باش ما يتحركش لينا الموتور. كنديروا واحد الكورون صغير، عفوا الكورون ديماراج كيكون صغير. دونك باش نصغروا الكورون دو ديماراج كنديروا ديك لا ريوستا. دونك لا ريوستا كنكبروا لا فالور ديالها. باش غنكبروا لا فالور ديالها كنقصوا من هاد 0.4. دونك الكيرسور كندو لهاد فيغ غوش فيغ دروا عفوا. دونك لا بغينا نصغروا لا فالور دو لا ريوستا كندو لو كيرسور فير لو دروا، بغينا فير لا غوش. بغينا نكبروا ديك لا فالور دو لا ريوستا كندو هاد الكيرسور فير لو دروا كيكون مانييلمون. دونك نتمنى تكون الفكره كلير. دونك الوغ من بعد ما شفنا لي كود، من بعد ما شفنا لا ريزيستونس ou bien les types de résistance، دابا غادي ندوزو لي كود دي كولور. ça veut dire quoi؟ دونك لي كود دي كولور كتكون عندنا باغ اكزومبل ان ريزيستونس او كاربون على هذا الشكل هذا، وكيقول لك اعطيني لا فالور ديالها ابارتي دي كولور اللي تيكونوا فيها. دونك غيالمون راه كتكون على هذا الشكل. دونك لا ريزيستونس او كاربون قال لك اعطيني لا فالور دو لا ريزيستونس انطلاقا من هاد لي كود دو كولور. دونك هادشي هو اللي غنديروه ان شاء الله في لا سيونس بروشين.